اصبح عرفت ذكرت انا عارفها قصيدة معروفة اصبر عرفها جامع عرفها غيرك ابو عيد أقبلت مثل الفرس لا سمعة طبول الحرابة مكتب فيها ليل أسود والنجوم يسمونها هذا جوك الربابة يا لحون العود ولا يا مجاري يا رب من كرتون اختلف معنى القصيد وضيع الفنان حلم مدري علم مدري نوض برق في سحابة وثرها طلت جبينه يوم زاح الليل عنا أقبلت مثل الفرس لا سمعت طبول الحرابة مكتفيها ليل أسود والنجوم يسمر الله وش راك ناجي؟ حقت مرهب ذيك ذنبت في ايش دراك ناجي؟ وشي؟ وش دقيقة وش؟ عارف نجوه